السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عقارات بلادي. قناة عقارات بلادي جابت لكم واحد الجديد تبارك الله، اللهم بارك. جينا اليوم كنصوروا لكم حدا برشيد، بعيد على برشيد تقريبا ب 14 كيلومتر باش بعيد على برشيد. هاد ال ferme فيها 1600 متر titre foncier، فيها الدار، فيها الغرس، فيها الماء ديال لاراد و titre foncier، والبنية ديالها داخله titre foncier، خاصها شوية الاصلاح. سمحوا لينا راه جيت كنصور لكم وكاين شوية ديال البرد. وللمزيد من المعلومات تواصلوا معنا، واللي بغى يجي يشوف مرحبا به، تواصل معنا 0668 20 98 35. 1600 متر titre foncier، الثمن هوتها ورخيصه بزاف. الجامع حداها، الطريق غا داخله حتى لعندها، تقريبا ما داخلاش من الكودرون بزاف، شي 200 متر وقل باش داخله من الكودرون. تقريبا فيها شي 100 شجرة ديال الغرس مخلطه، فيها الدار كما كتشوفوا واقفة على شريجمات والزليج والقبص. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي واقف عليه. فيها سطيح الفوق، الدار تقريبا فيها شي 130 متر titre foncier، مخيره، ارض ديالها تيرس وزوينه معتبره. اللي بغاها مرحبا بيه، اللي يتواصل معايا. فيها شي 100 120 شجرة تقريبا غتكون مخلطه، والثمن ديالها ثمن رخيص وهوتا. غنوريكم الدار من الداخل، وتحياتي لكم وكنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم. وفين ما كنتوصلوا بشي جديد راه كنخبركم به. هاد الوقيعة راه زوينة حدا برشيد، بعيدة من برشيد تقريبا ب 14 كيلومتر. للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا، واللي بغى يجي يشوف مرحبا به، 0668 20 98 35، 0668 20 98 35. غادي نصور لكم الدار من الداخل، غادي تشوفوا وداك الشيء الواقع. الغرس فيها راه زوين تبارك الله، فيها الماء ديال لاراد، داخل الماء ديال لاراد، الضو كلشي كاين تبارك الله، مخيرة زوينه، دروج ديال السطح. دار هي هادي تبارك الله. هذا راه بيت نعاس، هذا اللي كتشوفوا على اليمين بيت نعاس، فيه الطواليط، ها هي toilette و douche تبارك الله. راه واقفة على القبص والزليج المرطوب، مضروب على المرطوب كلشي، واقفة على القبص الزليج السريجمات. هادي كوزينه، كوزينه فيها تبارك الله كبيرة مخيره، دار فيها 130 متر، كبيرة وزوينه. هادي toilette و douche، واقفة على الزليج والقبص فقط، هادشي اللي واقفة عليه. هذا باب اخر، عنده جوج بيبان. هذا الصالون، هذا تا هو صالون كبير، هداك الشيء مصلوح، بلاصة الريدوات ها هما راه كاين، بلاصة الريدوات كلشي كاين تبارك الله. كنوريكم هداك الشيء بالتفاصيل، راه هوته ورخيصه بالنسبة للثمن ديالها. تبارك الله راه هوته ورخيصه بزاف. اللي بغى يتواصل معايا يجي يشوف. l'avantage اللي فيها قريبه لبرشيد، بعيدة من برشيد ب 14 كيلومتر على الدار directe، عبرتها بالطوموبيل 14 كيلومتر على برشيد باش بعيدة من برشيد. دروج السطح ها هو كاين، كلشي كاين تبارك الله، داكشي مخير من نوع رفيع. للمزيد من المعلومات تواصلوا معنا. الجامع راه حداها، الجيران الطريق ديالها راه هي اللي داخله على الطريق ديالها مصلوحه، الجيران حداها ملاصقين معاها الجيران تبارك الله. هي هادي مخيرة معتبره وزوينه، الثمن ديالها 66 مليون. اللي بغاها مرحبا به، مالي تواصل معنا. 66 مليون فابور بالنسبة للثمن مع البقعة فابور.